يقول عمي احنا الى متى احنا نضحي؟ شوفوا الدول عايشه، خو احنا نخلي نعيش مثلهم. شوفوا طبعوا وعاشوا بسلام، احنا نخلي نطبع. عمي هاي اكذوبه، هاي اكذوبه. هاي السودان مطبعة، شنو وضعها؟ شايفيها ولا ما شايفيها؟ هاي اثيوبيا مطبعة، روحوا شوفوا شنو وضعها. هاي دول طبعت، شنو يعني؟ تصور يعني مثلا اذا طبعت راح يجي يخلي ملعقة من ذهب بحلقك؟ هو اللي يريد يشرب دمك. انتوا روحوا شوية اقرأوا عن تراثهم، اقرأوا كتبهم، اقرأوا شنو ينظرون الى باقي البشر. يقول الله سبحانه وتعالى خلق اليهود شعب الله المختار، وخلق باقي البشر حيوانات ولكن على شكل بشر حتى اليهود يستأنسون لا يستوحشون. هذا نظرته إليك، ولذلك ما عنده مشكلة أن يقتلك، ما عنده مشكلة أن يسفك دمك، ما عنده مشكلة. هذا مثلا إذا طبعت وياه مثلا راح وضعك يتحسن. أنا اللي أريد أقوله، شوف ربنا سبحانه وتعالى يقول للنبي: لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. تهديد قوي لأنه خطرهم قوي.